اهلا بيكم في فيديو جديد من سلسله فيديوهات تيبس اند تريكس. وزي ما اتعودنا في سلسله الفيديوهات دي بنحل مشاكل، بندي نصايح، بنتكلم على تفاصيل صغيره ومواقع مهمه من شانها ان هي تساعدك على مواقع البرنت اون ديماند. وفي حلقه النهارده هنتكلم على كيفيه التصميم باحترافيه على واحد من المنتجات اللي عليها منافسه قليله على موقع ريد بابل زي الباك باك. السلام عليكم ورحمة الله. أنا اسمي إبراهيم ظاهر. لو دي أول مرة لك هنا في القناة فأنا بعمل فيديوهات عن الأونلاين بيزنس وإزاي تعمل فلوس على الإنترنت، وبالأخص في الطباعة عند الطلب والتسويق الإلكتروني. فلو أنت حابب تعرف أكتر عن المجال أو تعرف أكتر عن طرق تعمل بيها فلوس على الإنترنت، ما تنساش تعمل لايك على الفيديو وتشترك في القناة وتفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد. في الحلقات اللي فاتت اتكلمنا على مدى أهمية التصميم على المنتجات اللي عليها منافسة قليلة، وقد إيه لما أنت تصمم تصميم احترافي على منتج عليه منافسة قليلة بيبقى فرصتها أحسن بكتير من إن أنت تحقق مبيعات من التصميم دوت أكتر بكتير من إن أنت تعمل تصميم واحد وتحطه على جميع المنتجات في موقع زي ريد بابل. ولما اتكلمنا في حلقة سابقة عن كيفية تصميم على منتج من منتجات ريد بابل زي الدافل باج، في ناس كتير تواصلت معايا وكانت عايزة تعرف إزاي نصمم عن الباك باك والمنتجات التانية كمان. علشان كده النهارده هناخد تصميم كان معمول على تي شيرت وهنعدل فيه بحيث يبقى ملائم باحترافيه منتج زي منتج الباك باك. بس قبل ما ابدا، لو انت ما اتفرجتش على حلقه الدافل باج وازاي صممنا تصميم كامل على الدافل باج، يا ريت ترجع تتفرج عليها لان انت هتستفيد جدا جدا بكميه المعلومات اللي فيها وهتفتح عينك على طرق تانية انك تعرف تزود مبيعات. لو جينا بصينا على منتج زي الباك باك على ريد بابل هنلاقي ان عليه 20523 ريزلت، والنتائج ديت بيبنوا فيها بقالهم اكتر من سنتين. يعني المنتج ده موجود على ريد بابل بقاله اكتر من سنتين، اتعمل عليه بس 20523 ريزلت. فطبعا ده رقم قليل جدا جدا في منتج زي ده ما عليهوش منافسه تقريبا او المنافسه فيه قليله. فدي فرصه كويسه جدا لما انت ترفع تصميم على التي شيرت عادي، مش بقول لك اعمل تصميم مخصوص للباك باك. لما ترفع تصميم للتي شيرت عادي، ممكن تاخد التصميم ده وتعدله على القالب زي ما شفنا في الدافل باج وزي ما هنشوف في حلقه النهارده، وترفعه من جديد على الدافل باج مخصوص بحيث يبقى شكل التصميم كويس ويبقى فعلا لايق على المنتج. لو انت جيت بصيت هنا هتلاقي في منتجات كتير شكلها حلو وتصاميم كتير شكلها حلو، بس تطبيقها على الدافل باج كان وحش. تصميم زي التصميم دوت مثلا لو جينا بصينا عليه هنلاقي ان التصميم شكله احترافي جدا، حاجه عاليه المستوى. ممكن الراجل ده يكون تعب فيها جامد جامد ان هو يوصل لتفاصيل صغيره من وش الدراجون. الحاجات دي كلها تفاصيل صغيره كتير جدا حطها باحترافيه، بس جه مثلا وما عدلش، قام عامل باترن او عمل هي زرار النمط في الابلود، قام عاملها بالمنظر ده، بالتالي الشنطه طلعت بالمنظر اللي انت شايفه ده. هنا بقى تسال نفسك سؤال، هل تشتري انت لو انت رايح تشتري شنطه هل تشتري شنطه التصميم فيها عامل كده؟ اكيد لا طبعا. وطبعا زي ما انت شايف لو جيت بصيت هنا عملت ريسيرش سريع كده هتلاقي في معظم التصاميم هنا اللي شغاله على الموقع هي باترنز او انماط، حاجه زي كده، اللي هو عناصر متكرره كتير على نفس الديزاين. فطبعا ديت يعني من اكتر الحاجات اللي ممكن تمشي على المنتجات زي الدافل باج او الباك باك او اليوجا بانس او الحاجات ديت. بس لو انت ما عندكش نمط، هل ده معناه بقى ان انت ما تشتغلش؟ لا، المفروض تطلع بقى بفكره كويسه تعرف فعلا تجاري بيها الانماط دي وتطلع بديزاين يبقى احسن من الانماط دي. وتعال نشوف ازاي. لو جينا بصينا بقى على واحد من التصاميم كده البسيطه جدا واللي بتتكلم عن السبيس، زي تصميم زي ده، تعال نحط له الخلفيه علشان بس يبقى ظاهر. تصميم زي دوت هو رائد فضاء قاعد بيشرب قهوه وبيصطاد في الفضاء وهو قاعد على حرف القمر كده، فطبعا مزاجه حلو جدا. تعالى بقى نشوف ناخد التصميم دوت ونطبقه ازاي. طبعا لو انت جيت رفعت التصميم على موقع ريد بابل هيطلع لك المنتجات بالمنظر اللي انت شايفه دوت، والتصميم هيتحط على المنتجات. بس اللي هيفرق معانا النهارده هو الباك باك. لو جينا بصينا مثلا هنا عن الباك باك هتلاقي التصميم بتاعي اخد جزء بسيط جدا من التمبلت او من القالب بتاع الباك باك، وطلع في الاخر بالمنظر اللي انت شايفه دوت. طبعا شكله يعني مش هقول لك وحش، بس شكله ما يشدش الانتباه او ما حدش فعلا يقول الله تصميم حلو خلينا اشتريه. يعني ما يجذبش انتباه العميل او ما يجذبش انتباه اي حد ماشي او بيسكرول في المنتجات او في التصاميم اللي موجوده على الريد بابل. تعال بقى ناخد التصميم دوت ونعدل عليه ونشوف هنعدل عليه ازاي. بس قبل ما نخش، عندك هنا لينك
للمنتجات اللي موجوده هنا اللي هي الخمس منتجات دول، وكمان في شويه منتجات تانيين. اللينك ده هيوديك على تمبلت على جوجل درايف، ومن هناك هتقدر تنزل التمبلتس بتاعه اي منتج من المنتجات دي بحيث تعدل عليها وترفعها مره ثانيه على موقع ريد بابل. نقوم فاتحين اللينك اللي احنا شفناه على ريد بابل وندور هنا ضمن القوالب على قالب بتاع الباك باك، هتلاقيه موجود هنا اهوت. هنفتح التصميم، هو ده القالب اللي احنا هنصمم عليه او هنعدل التصميم بتاعنا عليه. هنلاقي فوق علامه الداونلود، هتعمل داونلود من فوق هنا كده، وهو هيقوم نازل على الكمبيوتر وتاخد القالب دوت وتفتحه على طول على الفوتوشوب. بعد ما تسحب القالب دوت وتقوم راميه في الفوتوشوب، هيقوم فاتح على طول السايز او الحجم المناسب للصفحه بتاعتك. تعال بقى نعرف شويه معلومات مهمه جدا كده عن القالب ده. مبدئيا المناطق اللي متعلمه بالرمادي اللي موجوده هنا ديت بين الفواصل بين كل تصميم او بين كل اجزاء ديت مناطق خارج التصميم. يعني ايه خارج التصميم؟ يعني مش هتظهر على المنتج. المناطق اللي محدده ومكتوب عليها او متحدده كده بالمربعات، هي دي مناطق اللي المفروض التصميم بتاعك او الخلفيات او العناصر او اي حاجه تبقى ظاهره في المنطقه دي. تعال بقى نشوف هنا الشنطه متقسمه لاكتر من جزء. مبدئيا الجزء اللي قدام ده اسمه الفيس او وش الشنطه. بعد كده هتلاقي الجيب اللي بيبقى قدام الشنطه ده اول جزء عندك هنا دوت اسمه الاي 1، الجزء بتاع وش الجيب. والجزء اللي فوق او اللي هو الفوق بتاع الجيب او اللي هو راس الجيب هيبقى اسمه الاي 2. بعد كده الجزء اللي بيحاوط الشنطه من نص الشنطه اللي على اليمين لحد من تحت لحد نص الشنطه اللي على الشمال اسمه السي 1. والجزئين اللي بياخدوا الناحيه الثانيه من فوق او بيحاوطوا الشنطه من فوق اسمهم البي 1 والبي 2. تعال نشوف الاجزاء دي بقى مكانها فين. مبدئيا هو ده جزء الفيس اللي احنا اتكلمنا عليه، وهتلاقي مكتوب هنا كلمه فيس او وش الشنطه. هنا بقى هتلاقي في عندك الاي 1 اللي هو وش الباكيت او وش الجيب بتاع الشنطه، وده التوب باكيت او الاي 2 اللي هو الجزء اللي فوق بتاع الجيب بتاع الشنطه. بعد كده عندنا السي 1 او البوتtom بانل اللي هي اللي بتاخد من تحت الشنطه من نص الشنطه لتحت ولحد النص الثاني. بعد كده عندك البي 1 والبي 2 اللي هي الجزئين اللي بيكملوا الشنطه من فوق. طبعا بالاضافه الى لو انت جيت قربت هنا كده فهتلاقي في نقط موجوده هنا على التصميم، هتلاقي في نقط موجوده دي. النقط دي حدود هيبقى اماكن الخياطه بتاعه الشنطه. فحاول وانت بتحط الاليمنتس او العناصر بتاعتك على الشنطه حاول ان هي تبعد عن الاماكن الخطوط دي او اماكن الخياطه. طب تعالى بقى نبتدي شغل ونحط التصميم بتاعنا على القالب اللي احنا منزلينه. هتلاقيه بقى بالمنظر ده، طبعا مش باين فانا هحط له خلفيه سوداء بحيث نبقى احنا شايفين التصميم. طبعا هو كده بيبقى ظاهر على كده على الموقع بتاع ريد بابل. طبعا شكلها مش حلو. طب عايزين نعمل ايه اللي ممكن نعمله؟ طبعا من الحلقات اللي فاتت احنا عرفنا ان احنا ممكن نحط خلفيات، نحط انماط، نحط عناصر ثانيه في التصميم بحيث نخلي شكل التصميم شكله حلو. فاول حاجه هنعملها او اول حاجه هنضيفها وهي خلفيه بنفس الثيم. طبعا دوت بيتكلم عن الفضاء، فافضل ثيم او افضل باترن نقدر نحطه في تصميم زي دوت وهو هتبقى النجوم، الكواكب، اي حاجه متعلقه بالسبيس هيبقى شكلها حلو في تصميم زي ده. فانا جيت بقى يا اخي الكريم ورحت رايح وجبت باترن لنجوم بالمنظر اللي انت شايفه قدامك ده، نجوم بعيده ونجوم قريبه كانك في الفضاء بالظبط. طبعا النجوم لونها ابيض بحيث ان هي تبقى ظاهره على خلفيه سوداء. طبعا لو شلت الخلفيه السوداء ديت هتلاقيها برده باللون الابيض بس. فطبعا علشان لما احنا نطبعها على المنتج نفسه هنخلي المنتج نفسه على ريد بابل لونه اسود يبقى ظاهره وما يطبعوش طباعه فوق اللون فيبقى شكلها مش حلو. ادي كده ايه الخلفيه بتاعتنا خلصت. طبعا تيجي تسال نفسك سؤال، هل كده المفروض خلص؟ هل انت راضي عن التصميم بالمنظر دوت؟ بالنسبه لي انا طبعا مش راضي، انا عايز احط كمان عناصر او اخلي التصميم شكله احترافي اكتر بكتير من المنظر ده. طب تعالى نتصرف ازاي. انا رحت بقى يا اخي الكريم وجبت شويه عناصر لها متعلقه بالفضاء بقى، كواكب، على تواريخ، على سولار سيستم، على صوره شمس، على صوره مثلا الينز او فضائيين، ورحت نشرهم بشكل احترافي بالمنظر اللي انت شايفه ده. طبعا انا نشرتهم قبل كده علشان ما اطولش في الحلقه وما اطولش في الفيديو عليكم. هتبقى طبعا بالمنظر اللي انت شايفه دوت. هنا مثلا حطيت على الجيب صوره شمس، بس انت لازم تاخد بالك من حاجه، ان صوره الشمس ديت يعني في متوسط المسافه بين مثلا الجزء اليمين والجزء الشمال، والجزء اللي تحت دوت ده بيتخيط تحت الجيب. فحاول ان انت ما تحطش التصميم بتاعك فيه وتبعد عنه كمان بمسافه بحيث ما يبقاش التصميم بتاعك مشدود لتحت.
الجزء بتاع الجيب اللي فوق انا ما حطيتش فوق فيه اي حاجه، واكتفيت بس بالنجوم اللي موجوده على الخلفيه او الباترن اللي احنا ضفناه، بحيث ان احنا نخلي شكل التصميم ابسط من ناحيه الجيب، وما يبقاش فيه اي حاجه مثلا تيجي على الخياطه يبقى شكلها مش حلو، فيبقى احنا بوظنا التصميم بتاعنا على الفاضي. فاكتفيت بس بالباترن. عندك بعد كده بقى هنا في الوش بتاع الشنطه او الفيس بتاع الشنطه، رحت حاطط مثلا صوره الارض وقمر صناعي مثلا بيلف حواليها وفي شمس بعيده هناك اهيت، ورحت عايز بقى استرويد كوكب صاروخ فضاء، عندك هنا مثلا اللي هي المكوك بتاع الفضائيين، حطيت كوكب هنا كوكب هنا. طبعا دي جوانب الشنطه، وهنا هيبقى الجيب الاساسي بتاعنا الكبير، فطبعا انا كل دوت على جنب الشنطه بحيث ان انا ما ادخلش في حدود اي حد. عندك بعد كده هنا البي 1 او الجزء الكبير اللي احنا اتكلمنا عليه، حطيت فيه برضو بعض العناصر اللي هتبقى موجوده على فوق الشنطه او من الجزء اللي فوق الشنطه. طبعا الجزء اللي تحت اللي هيبقى محوط الشنطه دوت انت حر فيه بقى، ممكن ما تحطش فيه اي حاجه، ممكن تحط فيه كلر واحد او لون واحد سوليد من غير اي خلفيات، ممكن تحط تعمل زي ما انا عملت وتاخد خطوه احترافيه وتقوم حاطط المنظر اللي انت شايفه دوت، حاطط برضو كمان عناصر متعلقه بالفضاء، بحيث تبقى انت طلعت من ايدك او من تحت ايدك تصميم فعلا شكله كويس. طب تعالى نشوف بقى هل في حاجه تانية انا ممكن اعملها. لو انت اتفرجت على حلقه دفل باك فاحنا اتكلمنا قبل كده ان احنا ممكن نشيل جزء من الخلفيه من على الاليمنتس دوت، او ان احنا ممكن نمسح حوالين مساحه حوالين اي تصميم عندنا ونمسح على طول مثلا الاليمنت. لو احنا جينا مثلا بصينا ازاي نعملها، نقوم جايين عاملين كنترول ونضغط على صوره رائد الفضاء، هيقوم محددها لي بالمنظر اللي انت شايفه دوت. بنقوم عاملين على سيلكت موديفاي اكسباند، هنختار مثلا رقم 35 بالنسبه للتصميم ده، او لان التصميم او القالب صغير، فنقوم عاملين اوكي. هتلاقي مثلا موسع لك التحديد اللي احنا كنا محددينه حوالين رائد الفضاء او حوالين الصوره. اقوم جاي بعد كده على الخلفيه بتاعه النجوم واقوم عامل ديليت، هتلاقي هنا على طول بالمنظر اللي انت شايفه دوت بقى في فراغ حوالين رائد الفضاء بالمنظر ده، ما بقاش فيه اي طباعه موجوده على رائد الفضاء او جوه رائد الفضاء. تمام. طبعا احنا ممكن نطبق الكلام دوت على كل العناصر اللي موجوده هنا، ونشيل كل الحاجات اللي في النص ديت بحيث تبقى شكل التصميم فعلا احترافي ويكون شكله كويس. تعال بقى نشوف النتيجه النهائيه بعد ما نشيل الحاجات دي كلها. طبعا بعد ما حددنا كل الاشكال اللي موجوده هنا او كل العناصر اللي موجوده في التصميم بتاعنا النهارده، رحت عامل بقى ايه برضو اكسباند، وعملت نفس اللي انا عملته من شويه، واقوم جاي على النجوم واقوم عامل ديليت. هتلاقي بقى كل حاجه بقت شكلها انضف بالمنظر دوت، شكلها بقى احترافي فعلا. لو جينا شلنا التحديد كل حاجه في مسافه حواليها ظاهره بشكل احترافي، ولما تيجي تطبع هتطبع بشكل احسن بكتير جدا من ان يبقى في اي نقط او خلفيه وراها تبوظ منظر التصميم او تبوظ بشكل العناصر. تعالى بقى نشيل كده القالب التصميمي ونشوف التصميم هيبقى عامل ازاي من غير القالب. هي كده هيبقى التصميم بتاعنا اللي هنقدر نرفعه على ريد بابل. بس قبل ما نرفعه بقى نقوم احنا جايين شايلين خلفيه، لان احنا قلنا هنخلي لون المنتج ايه اسود، ومش هنحتاج يعني بقى خلفيه للتصميم بتاعنا. وبعد كده اقوم عامل اكسبورت للتصميم بتاعي. طبعا اعمل له اكسبورت بنفس الابعاد اللي هو مختارها، ما غيرش ولا عدلش في اي حاجه. هو هنا الابعاد الويدث او العرض 3896 والهايت او الطول 4879، اسيفها بنفس الابعاد ديت وارفعها على الريد بابل. هنرجع بقى على موقع الريد بابل كده ونقوم عاملين ريبليس ايمج ونرفع الصوره اللي احنا عدلناها على الفوتوشوب هنا مكان الديزاين ده. وبكده يا اخي الكريم شكل التصميم بقى احسن كتير جدا على الباك باك بتاعتنا. بقى عندك هنا في اليمنتس اكتر من عنصر واحد كان موجود هنا، بقى في عندك هنا شكلها كده نصها نص التصميم هنا او نص الكره الارضيه طايره من هنا على اساس ان هي بعيد يعني تدي منظر جمالي او لفته جماليه. عندك هنا بقى عناصر كتير، لو جينا فتحنا التصميم هنلاقي كل العناصر اللي احنا حطيناها موجوده هنا، ووقت الطباعه هتلاقيها موجوده تحت على التصميم بتاعك او على المنتج بتاعك، ويبقى شكلها احسن بكتير جدا من ما كانت عليه من شويه. وطبعا انت اكيد بقى لاحظت الفرق بين الاثنين. في ساعات تلاقي تصميم على منتج زي التيشيرت شكله حلو جدا وسيمبل وبسيط وملفت للانتباه كمان، بس لما احنا نيجي نحطه على منتج تاني زي الباك باك او الدفل باك بيبقى شكله وحش ومحتاج يتعدل عليه بحيث انه يظهر بمظهر احسن. وادي التصميم قبل ما نعدل عليه وادي التصميم بعد ما احنا عدلنا عليه. اكيد انت بقى واخد بالك من الفرق الكبير بين الاثنين. وطبعا انت ممكن تطبق الموضوع ده باكتر من طريقه وباكتر من مجال. كل اللي انت محتاجه بس شويه خبره وشويه تدريب في الاول، وصدقني الموضوع هيبقى سهل جدا ومش هياخد منك 10 دقائق ربع ساعه على ما تتعدل على التصميم اللي انت مصممه اصلا قبل كده.
وبكده خلص فيديو النهارده. لو استفدت حاجه بقى من حلقه النهارده وحابب اني اكمل شرح سلسله حلقات تيبس اند تريكس، ما تنساش تعمل لايك على الفيديو وتشترك في القناه وتفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد. اما بقى لو عندك اي سؤال او اي استفسار في حلقه النهارده او في الحلقات اللي فاتت او حتى اقتراح للحلقات اللي جايه، تقدر تسيبها لي تحت في الكومنتس او تتواصل معايا على السوشيال ميديا فيسبوك انستجرام او تويتر، وانا ان شاء الله هرد عليك واساعدك بكل اللي اقدر عليه. اتمنى لكم كل التوفيق، اشوفكم على خير.